مصور بعين واحدة، هل ممكن تبقى مصور محترف بعين واحدة؟ عمرو نبيل مصور صحفي محترف لوكالات أخبار عالمية، ينزل أماكن الخطر في كل أنحاء العالم يغطيها بعدسته، وأثناء تغطية أحد الأحداث فقد عينه اليمنى. مر بألم ومحنة شديدة، ولكنه تحداها وبقى مبدع أكتر من الأول. حسيت بإيه لما فقدت عينك؟ حسيت ان انا يعني حياتي انتهت، مستقبلي انتهى، علاقتي بالناس وشغلي وكل حاجه انتهت، وان انا في مصيبه كبيره وممكن جدا ما اطلعش منها. بس اللي حصل إنك فعلا طلعت منها إزاي؟ خدت دعم كبير جدا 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 من الاهل ومن الاصدقاء ومن زملاء المهنه في التصوير الصحفي، واللي كان ليهم الحقيقه فضل كبير عليا. يمكن ده كانت نوايا تاسيس شعبه المصورين في نقابه الصحفيين في مصر. إزاي قدرت تكمل إبداع وفقدانك للعين اليمنى ما أثرش معاك فنيا في التصوير؟ أثر عليا في حاجات كتيرة جدا، زي تصوير الرياضة وتصوير تحديدا كرة القدم، صعب جدا جدا بعين واحدة، ومع ذلك تحديت نفسي وتمكنت من ده كمان حتى بعين واحدة، واعتبر من في العالم من القليلين قوي اللي أصلا بيصوروا بعين واحدة في العالم. عايزة أعرف أخطر صورة صورتها على حياتك. من أخطر المواقف اللي اتحطيت فيها في حياتي كان في اليمن، وكان وقتها في تفجير لحاملة بترول، ناقلة بترول فرنسية في خليج عدن في اليمن، واحنا في المركب زودياك مطاطي في قلب البحر، مشي حوالي وقت طويل جدا جدا. في لحظة لقينا القروش اتلمت حوالين الزودياك المطاطي ده، انا ومجموعة من الصحفيين، وطبعا وقتها حسيت برعب شديد جدا، لانه احساس اي حد انه ممكن دي تكون نهايته بين الحتاء بين القروش، حاجة مختلفة تماما عن احساس حتى الرصاص او الكلام ده. لا، ده كان من افظع المواقف اللي مريت بيها في حياتي. ازاي رغم الخطر اللي بتشوفه وخصوصا بعد فقدانك لعينك اثناء شغلك، ازاي قادر تكمل في شغلك؟ ليه بتكمل في الشغلانه الخطر دي؟ التصوير الصحفي حياتي وفي شغف خطير جدا، وبعتبر نفسي في الاخر انا سفير الجمهور في الشارع. بعتبر نفسي سفير الجمهور في الشارع، بوريهم اللي ان هم عايزين يشوفوه كل حدث خطر، ودي بحس انها امانه، وكاني بالظبط رسول بيحمل رساله مهمه جدا ان يشوفها الناس، بيشوفوا انا عينهم، حتى برغم فقدان عيني لكن انا عينهم لكل الاحداث، كل المشاهد اللي هم بيهربوا منها او مش عارفين ايه اللي حصل فيها، انا بوريهم الحقيقه. اتكلمنا عن اخطر صوره، عايزين بقى ارق صوره، اكتر صوره كده لمست قلبك، روحانيه، بما انك مش بس بتصور في الخطر، بتصور كمان في احلى الاوقات كمان. كان صورة المصلي الوحيد أمام الكعبة، ودي كانت سنة 2020 وقت كورونا لما تم إغلاق المسجد الحرام. أنا الوحيد اللي عملت الصورة ديت، وظلت إنها انتشرت بشكل رهيب جدا ما تخيلتوش أبدا. والحقيقة كان الفضل ليها لأمي الله يرحمها، لأن أنا قبل كورونا كنت عملت لها دعوة إنها تاخدها تعمل عمرة، وبعد ما عملت عمرة قفل المسجد الحرام وفضلنا في الفندق، وبالتالي عملت الصوره دي، وكانت هي الله يرحمها السبب في الصوره دي. الله، يعني الصوره دي انت واخدها من الفندق؟ من فندق. خطيره جدا، مشهوره قوي الصوره قوي قوي دي قوي يا قوي. عمرو. اكتر صوره صورتها يا عمرو فرقت في حياه الانسان اللي صورتها له؟ هو صوره فرقت في حياه اتنين صورتهم، حسن وحسين احمد غازي، دول اتنين توأم ملتصق في بغداد وقت الحصار على العراق، وكان حياتهم هتنتهي مؤكد. اكتشفت الحاله بتاعتهم وتعبت جدا جدا عشان اوصل لهم، وعملت عنهم قصه مصوره خطيره جدا قلبت العالم، لغايه ما تبرع احد الامراء من الامارات الشقيقه انه يبعت طيارته ويفصلهم في اي مكان في العالم على حسابه. واتفصلوا؟ الحقيقه مشيت قبل ما اعرف حصل لهم ايه، بس اتمنى ان احنا نوصل لهم. حد بقى في خبرتك وفي مسيرتك الطويله في التصوير، عايز اعرف اكتر حد مشهور في الفن صورته، في الرياضه، في السياسه؟ اشهر حد صورته فنيا طبعا كان مورجان فريمان وباريس هيلتون. مورجان فريمان من الصور اللي عملتها له كان في الهرم، وكان حتى البودي جاردز بتوعه مش عايزينه يطلع وشه يبان، كان بيعمل فيلم، فكانوا ماسكين شماسي بتاعت الشمس في وش المصورين، يعني بيفتحوا الشماسي قدامنا، فبالتالي نيجي نصور وشه مش باين. بس انا الحقيقه استنيت، شفت خط الصوره وهي بتتحرك ازاي، ووقفت في نقطه ونجحت ان اصوره هو
والاهرامات وراه، ودي كانت صوره مهمه جدا، اتشهرت حلوه قوي. شقاوه في التصوير. حقيقي. رياضيا رياضيا صورت بعتز قوي بصور لمحمد علي كلاي، وده كان تقريبا كنت صغير قوي وقتها، يمكن مش محترف اصلا، لكن تخيلي ان بعد وفاته صورته ديت استعملتها وكالات الانباء مني بعد وفاته، رغم ان وانا بصور طالب لسه في الكليه سنه اظن 87 88. سياسيا صورت رؤساء امريكا كلهم من في اخر 30 سنه كلهم صورتهم، جورج الاب والابن اوباما. وصورت بوتين عند الاهرامات، وكان ليه صور لطيفه قوي وهو بيشاور بيعمل باي باي للميديا بتاعته، كان ليه صور لطيفه جدا وراه الاهرامات وهو سيريس قوي. الصور اللي بعتز بيها قويه جدا. عمرو نبيل ابداعه قل ولا زاد من بعد الحادثه؟ الناس وانا حاسس وشايف انه ابداعي زاد واختلف عن قبل الحادثه. قبل الحادثه يمكن كنت مندفع اكتر، كنت معني يعني متهور شويه قوي وانا بصور. بعد الحادثه اصبحت اكثر حكمه واكثر رزانه، وببقى عارف ازاي اصور وامتى اقرر امشي بين اي حدث قبل ما يحصل لي اي خطر على حياتي او عين اللي باقيه. كمان زاد عندي البعد التشكيلي بقى، اهتميت قوي كملت الماجستير وتمهيد الدكتوراه ان شاء الله، واهتم الناحيه التشكيليه، واقدر اعمل دخلت الصور الفوتوغرافيه في تصميمات جرافيكيه، وده كان شغل الماجستير، وان شاء الله مكمل فيه الدكتوراه باذن الله. عمرو نبيل انسان نبيل في عمله ورسالته، واكبر دليل على ان التسليم والرضا بالقدر مع عدم الاستسلام لعواقبه هو طريق للنجاة والنجاح. مفيش مستحيل.